حريق مفاجئ في قصر البورة. المشهد اللي محدش كان متوقعه بيحصل أخيراً. القصر ولع والدخان مالي المكان، بس يا ترى مين اللي هيتصاب ولا الحريق هيغير كل حاجة؟ وأخيراً اللحظة اللي كلنا كنا مستنيينها بقالنا كتير. تشيهان اعترف بحبه لعالية وبقسها في المطار قدام الكل، بس ده كان مجرد البداية. دلوقتي السؤال الكبير، إيه اللي هيحصل لما تشيهان وعالية يرجعوا القصر؟ هل الحب هيكمل ولا المواجهة هتكون عنيفة؟ خصوصاً بعد ما تشيهان قرر يتحدى الكل عشان عالية ودينيز يفضلوا معاه. شخصية جديدة هتدخل القصة، بس يا ترى مين هو الشخص ده؟ وليه دخوله في التوقيت ده بالذات؟ أما عن أجمل فانتقامه بدأ، بس يا ترى هيعمل إيه لما يكتشف إنه السبب المباشر في موت ابنه بوران؟ والصدمة الأكبر لما نارا تعرف الحقيقة وتعرف إن أجمل هو اللي قتل أخوها. الأسرار هتبدأ تتكشف واحدة ورا التانية، ومينا بتحضر لخطة جديدة بس بتتصدم برجوع عالية القصر. وهنا تشيهان بيقرر إنه يواجه الكل، حتى لو ده معناه إن كل الأسرار تطلع للنور. زواج كايا وإيبك خلاص بيتم، لكن هل الجوازة دي هتعدي من غير مشاكل؟ وفي الناحية التانية حب جديد بيبدأ بين ديمير وزيرين، بس هل هيستمر؟ ولا في مفاجآت جاية في السكة؟ القصر اتحرق، بس مين اللي وراه؟ والمشاهد اللي شفناها من الجزء الثاني من المدينة البعيدة بتوحي بحاجات كبيرة جاية. والمفاجأة الكبيرة، الشخصية الجديدة اللي هتغير كل الأحداث هتكون مفاجأة الموسم. تابعوا معايا لآخر الفيديو عشان نكتشف مع بعض المفاجأة اللي محدش كان متوقعها خالص واللي هتغير كل أحداث المسلسل. قبل ما نبدأ عندكم دقيقة، لو لسه مش مشتركين في القناة يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. طبعاً كلنا افتقدنا مسلسل المدينة البعيدة وأحداثه اللي كانت مشوقة حلقة ورا التانية، والأكتر من كده افتقدنا مشاركتنا مع بعض في التوقعات والتحليلات. بس رغم كل ده إحنا دلوقتي في انتظار الجزء الثاني اللي هيبدأ في شهر 9، يعني فاضل 3 شهور وهنرجع نعيش جو المسلسل من تاني، بس في نفس الوقت هنفتقده لحد ما يرجع. لكن النهاردة أنا جايبة لكم تحليل مختلف تماماً، هشارككم توقعات قوية وصور من الكواليس وكمان تسريبات نارية عن الجزء الثاني. ركزوا جداً في التحليل ده لأنه هيكشف لنا مفاجآت كبيرة جاية في الأحداث، وفي نقطة هتتغير فيها كل اللعبة. وكمان هنتكلم عن الحريق اللي هيولع قصر البورة ومين اللي هيكون وراه، وإزاي هتتغير حياة كل الشخصيات بعد اللحظة دي. خلوكم معايا لآخر الفيديو، لأن في النهاية هنكشف سوا المفاجأة اللي هتقلب الموازين. ويلا نبدأ التحليل. الصدمة الكبيرة هتبدأ من هنا. مينا خلاص هتدخل في مرحلة الانهيار لما تكتشف إن خطتها في تهديد عالياً فشلت فشل ذريع، لأن المرة دي المواجهة مش مع عالية بس، المرة دي المواجهة وجهاً لوجه ما بينها وبين تشيهان نفسه. تشيهان قرر ياخد موقف ومش هيسكت على تهديد مينا، خصوصاً بعد ما حاولت تضغط على عالية بإنها تهددها إنها هتقول لأجمل إن دينيز هو حفيده. بس المفاجأة إن مينا هتتفاجئ برجوع عالية ودينيز مع تشيهان، وهتعرف إن خطتها راحت في الهوا. وهنا تشيهان هيتدخل بقوة وهيقولها بكل صراحة: مكانك مش هنا، من دلوقتي هتعيشي بعيد عن القصر، بعيد عن عالية ودينيز. مينا هتحس بالإهانة والخيبة، لكن مش هتستسلم بسهولة، وهتفكر في خطوة أخطر، إنها فعلاً تروح وتبلغ أجمل إن دينيز هو حفيده الحقيقي. لكن هنا المفاجأة، تشيهان مش هيتأثر بالكلام ده، بالعكس ناوي يعمل أي حاجة وأي تضحية علشان يحمي عالية ودينيز، ومفيش قوة ممكن توقفه المرة دي. ننتقل دلوقتي لنارا، والواضح إن صدمتها هتبدأ بعد زواجها من شاهين، لأنها هتكتشف الحقيقة الصادمة إن أجمل والد شاهين هو اللي قتل أخوها بوران. الصراع اللي جاي مش سهل خالص رغم حب نارا لشاهين وإنها حست لأول مرة بالأمان معاه، بس الحقيقة دي هتكسرها من جوه وهتخليها تعيد حساباتها من أول وجديد. أما شاهين اللي كان دايماً شايف إن مستحيل والده يكون السبب، فهيتصدم لما الحقيقة تتكشف قدامه، ويمكن لأول مرة يواجه والده بحقيقته اللي كان بيهرب منها. بس الغريب بقى إن شاهين المرة دي مش هيسكت، وهيرفض يسيب نارا تمشي من حياته، وهيقرر يواجه كل حاجة معاها
ويوصل لدرجة إنه يساعد شيهان وكايا في الانتقام من أجمل. نروح لكايا اللي هيكون زواجه من إيبيك خطوة صدمة لكل اللي حوالين، خصوصاً إنه لسه جواه مشاعر لزيرين، لكن واضح إن العلاقة بينه وبين زيرين بقت مستحيلة، وكل واحد فيهم اضطر يختار طريق مختلف. كايا هيقرر يتجوز إيبيك، مش عشان حبه، لكن عشان يهرب من اللي بيحس بيه تجاه زيرين، يمكن كمان عشان يحس ببداية جديدة بعيد عن تعبه القديم. بس المفاجأة ممكن تحصل من ديمير، اللي احتمال كبير يخبر إيبيك إن كان في قصة حب قديمة بين كايا وزيرين، وده هيخلق توتر جديد في علاقتها بكايا، وخصوصاً إن إيبيك كانت متعلقة بيه وبتحس بالأمان جنبه. هنا هنبدأ نشوف بداية علاقة جديدة بين كايا وإيبيك، رغم إن كايا مش بيبادلها نفس الشعور دلوقتي، لكن إيبيك فرحانة ومتمسكة بيه، وممكن مع الوقت العلاقة تتحول من مجرد زواج لقصة حب حقيقية. ننتقل دلوقتي لعلاقة ديمير وزيرين، العلاقة اللي بدأت باتفاق وتهديد، لكن واضح إن الأمور رايحة في اتجاه مختلف تماماً. زيرين كانت وعدت ديمير إنها تفضل معاه هي والطفل مقابل إنه ما يأذيش كايا، وكان ده وقتها الحل الوحيد لحمايته. لكن اللي محدش كان يتوقعه إن العلاقة اللي بينهم تبدأ تتغير والمشاعر تتدخل. ورغم إن البداية كانت مليانة خوف وضغط، إلا إن ديمير أنقذ زيرين من إيذاء نفسها، ووقتها بدأت تشوف فيه شخص مختلف، شخص بعيد عن فكرة الانتقام، وشخص يمكن يكون فعلاً حبها وتعلق بيها. وفي الجزء الثاني ديمير مش هيقدر يخبي مشاعره أكتر، وهيستسلم لحبه ويعترف لزيرين إنه حبها بصدق بعيد عن كل الماضي والأسى. والمفاجأة إن زيرين كمان هتبادله نفس الشعور، خصوصاً بعد ما فقدت الأمل في رجوع علاقتها بكايا اللي بقت مستحيلة بعد زواجه من إيبيك. من التسريبات المهمة اللي وصلت من مصدر موثوق إن الجزء الثاني من مسلسل المدينة البعيدة هيشهد انضمام شخصية جديدة، والشخص ده هو والد عليا. وأخيراً ظهور والد عليا مش مجرد إضافة عادية، ده هيقلب الموازين بالكامل، لأن وجوده في القصة هيكشف أسرار كتير كانت مخفية، وهيفتح خطوط جديدة ما كناش متخيلينها. التوقع الأقرب دلوقتي إن والد عليا ممكن يكون واحد من أفراد العصابة اللي كان بيتعامل معاها بوران، وساعتها أجمل بنفسه هو اللي هيكشف الحكاية وهيبدأ يربط بين الماضي والحاضر. أو ممكن يظهر من خلال صديق قديم لفكرية ويجي بنفسه يبلغ عليا عن مكان والدها، ودي هتكون واحدة من أكبر الصدمات اللي هتمر بيها. الدخول ده مش بس هيأثر على عليا، ده كمان هيلعب دور كبير في تحولات جيهان، وهيفتح باب جديد للمواجهة ما بينه وبين أجمل، خصوصاً بعد ما الحقيقة تبدأ في الجزء الثاني من المدينة البعيدة. مش بس والد عليا، الوجه الحقيقي الموسم ده هيشهد انضمام أكتر الراجل اللي عاش طول الوقت شايل قناع الهيبة والسلطة، هتدخل معاها صراعات، هو نفسه الشخص اللي كان السبب في النهاية المأساوية لبوران. الصدمة الكبرى إن أجمل هو القاتل الحقيقي لابنه من غير ما يعرف، هو اللي سلم ابنه للموت بإيده لما دخل في شراكة مع العصابة اللي كان بوران متورط معاها في أعمال غير شرعية. الحقيقة دي هتتفتح في الجزء الثاني، وهنشوف لأول مرة الجانب المظلم من بوران اللي خبى وشه الحقيقي عن عليا. لكن الصدمة هتقع على أجمل اللي هيفضل يعيش في ندم إنه قتل ابنه من غير ما يعرف، وهيفقد السيطرة ويحاول بكل الطرق ياخد حفيده دينيز. لكن القانون مش في صفه، لأن الوصي القانوني على الطفل هو تشيهان، ولما يفشل ممكن يلجأ للجنون، ومش بعيد يحاول يختطف دينيز عشان يعوض خسارته ويفرض سلطته. ننتقل دلوقتي لأهم بارت، وركزوا معايا كويس جداً، إحنا خلاص في بداية جديدة ومختلفة بعد كل التعب والانكسارات، وأخيراً شيهان وعليا هيبدأوا قصة حب حقيقية، حب طالع من وجع، من خيانة، من سنين ضياع، بس أخيراً يعترفوا بحبهم لبعض. عليا هتدخل القصر من تاني، بس المرة دي مش لوحدها، هتدخلوا معاها شيهان، بس أول ما يدخلوا هيتفاجئوا بمشهد محدش كان متخيله. تسريبات من كواليس الجزء الثاني بتأكد إن في حريق كبير هيحصل جوه القصر. الحريق ده هو أول خطوة في انتقام أجمل. واضح إن الغل اللي جواه خلاه يقرر يولع القصر بكل اللي فيه. شيهان أول ما يشوف النار مش هيتراجع لحظة، هيجري على جوه عشان ينقذ كل اللي في القصر. هدفه الوحيد إن محدش يتأذي،
خصوصاً عالية ودنيز. بس للأسف الحريق ده مش هيعدي من غير خسائر. أنا أتوقع إن مينا وصداقات ومظفر هم اللي هيتصابوا، واللي جاي هيكون أصعب لأن الانتقام لسه ما بدأش على حقيقته. الجزء الثاني من المسلسل هيكون نار حرفياً، صراعات، حب، انتقام، وانفجارات مشاعر من كل الجهات. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكراً لمتابعتكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.